السلام عليكم طلاب. اليوم راح نكمل بالجزء الأخير من السيركوليتري سيستم اللي هو الليمف فاسكولار سيستم. الليمف فاسكولار سيستم أو الليمفاتيك سيستم is a part of the circulatory system, a vital part of the immune system. It carries a clear fluid called lymph directionally toward the heart. إذن هو الليمفاتيك سيستم اللي ينقل الليمف سائل clear fluid اسمه الليمف باتجاه الهارت، ينقله باتجاه الهارت. هو جزء من السيركوليتري سيستم من جهاز الدوران، وهو الليمفاتيك سيستم هو جزء مهم من النظام المناعي بالجسم. The lymphatic system is comprised of lymphatic vessels, lymphoid organs. Lymphatic vessels اللي هي which transport interstitial fluid back to the blood circulation. Lymphoid organ which house lymphocytes and other cells of the body immune defense system. إذا يتكون من أوعية ناقلة للليمف و organs. lymphoid organs الأوعية الناقلة للليمف هي تجمع الليمف من interstitial fluid اللي هو الليمف، تجمعه ما بين الخلايا ومن أجزاء الجسم وترجعه لمجرى الدم. والليمفويد أورجانز هي الأورجانز اللي تكون بيها الخلايا الليمفوسايت وبقية الخلايا اللي تكون الجهاز المناعي، وتكون نوعين هاي الأورجانز primary secondary. primary شنو؟ bone marrow والthymus where the B and the T lymphocyte are formed respectively. إذا الديفلوبمنت مالت البي lymphocyte يصير بالبون مارو، والديفلوبمنت مالت التي lymphocyte يصير بالثايمس. السكندري lymphoid organs include lymph nodes, mucosa associated lymphoid tissue and spleen. السكندري الثانوية lymphoid organs هي العقد الليمفية، mucosa associated lymphoid tissue تقع من ضمنها ممكن نقول التونسلز اللي هي اللمزتين، تقع من ضمنها الأبندكس الزائدة الدودية، الأدينويز and السبلين اللي هو الطحال. The system starts by the blind-ended lymphatic capillaries with connective tissue of different organs. They collect the excess interstitial fluid from the tissues and return it to the vein by lymph vessels. إذن الليمف سيستم نهايات الكابيلاريز مالته تكون مغلقة مسدودة، بينما البلاد كابيلاريز تكون مفتوحة من الطرفين. وين متوزعة هاي الليمفاتيك كابيلاريز؟ بطبقة الكونكتيف تيشو بالأنحاء الجسم المختلفة. تجمع هي سائل الليمف والكابيلاريز تجمعه ممكن الانترستيشيال فلويد من أنحاء الجسم وتوصله إلى الفين اللي بدوره يرجع لنا إلى القلب. The lymph vessels are thoracic duct, right lymphatic duct. إذا أكبر وعاءين أو قناتين ناقلة للليمف، أكبر اثنين اللي هي thoracic duct والرايت lymphatic duct. The endothelium in lymph capillaries and vessels is extremely thin to allow great permeability. The structure of larger lymph vessels is similar to that of veins except that their walls are much thinner. إذا طبقة الإندوثيليوم بالليمف كابيلاريز راح تكون أكثر رقة، تسمح لنا بpermeability أعلى، نفاذية أعلى. The structure of larger lymph vessels يشبه الفينز، إذا التركيب مالتها الأوعية الناقلة للليمف الكبيرة هي مشابهة للأوردة بس بيكون جدرانها أرق. Lymph movement بالlymphatic vessels is similar to that of blood movement. Contraction of surrounding muscles, blood pressure and valves. إذا حتى أضمن حركة الليمف باتجاه واحد واستمرار الجريان مالته اللي يساعدني على اليونيفورميتي مالت الفلو هو الكونتراكشن، تقلصات اللي تصير بالعضلات المحيطة، والبلاد بريشر ضغط الدم، والفالف الصمامات الموجودة بيه.
هذه كلها العوامل تساعد على اليونيفورم فلو للليمف. Lymph vessels are found in all tissues except epidermis, cartilage, eyelids, cornea, retina, and bone marrow. إذا الأوعية الناقلة للليمف موجودة بكل التشوز ما عدا الإبيديرمس طبقة البشرة، الكارتليج الغضروف، الآيلينز عدسة العين والقرنية والشبكية and bone marrow نخاع العظم. The function of lymph system collect excess interstitial fluid into lymphatic capillaries to make and move lymph from tissues to the bloodstream, transport absorbed lipids from the small intestine, where respond immunologically to invading foreign substances. إذا هو ينقل الانترستيشال فلويد اللي قلنا هو المكون الأساسي من مكونات الليمف بالليمفاتيك كابيلاريز ويرجعها إلى مجرى الدم. ينقل الدهون الممتصة من الأمعاء الدقيقة، وأيضا respond immunologically هو المسؤول عن الاستجابة المناعية للأجسام الغريبة اللي تهاجم الجسم. The main function of lymphoid organs is to protect the organism against invading pathogens or antigens, bacteria, parasites, and viruses. إذا الوظيفة الأساسية للليمفويد organs هي تحمي الجسم ضد هجوم الباثوجينات أو الأنتيجين، يعني أي جسم غريب، بكتيريا، باراسايت، طفيلي or virus. The immune response occurs when the organism detects the pathogens, which can enter the organism at any point. For this reason, lymphatic cells, tissues, and organs have wide distribution in the body. إذا الاستجابة المناعية تحصل عندما يدخل الجسم الغريب ويشخص الجسم أنه هذا أنتيجين غريب، فرأسا تبدي الاستجابة المناعية. فلهذا نلاقي الليمفاتيك سيلز والخلايا والأورجنز متوزعة كلش هواية widely distributed بالبودي، موجودة هواية ومتوزعة بجميع أنحاء الجسم. هذه السلايد شوفنا شلون هذني كلهن lymph nodes فقط بالنك بالرقبة. شوفوا هاي كلها النقاط الخضر هي عبارة عن أنواع الليمف نود، كل وحدة ومكانها شلون متوزعة بكثرة. بهذا الجزء فقط شلون متوزعة بكثرة. The lymphoid system includes all cells, tissues, and organs in the body that contain aggregates of immune cells called lymphocytes. إذا كل الأعضاء التشوز الأنسجة بالليمفويد سيستم، سواء أنسجة سواء organs أعضاء بالبودي، هي عبارة عن تجمعات من خلايا الليمفوسايت. Distribution of lymphocytes in the body as single cells, as a cell isolated accumulation of cells, as a distinct non-encapsulated lymphatic nodules من loose connective tissue of digestive, respiratory, and reproductive system, or as encapsulated individual lymphoid organs. إذا إما موجودة بشكل منفصل single أو على شكل تجمعات من خلايا بغير يعني كلش واضحة إنه هي متجمعة بالعقيدات الليمفية lymphatic nodules، بس غير محاطة بكبسول، يعني بينها تجمعات من خلايا الليمفوسايت بس غير محاطة بكبسول. وين نلاقيها؟ نلاقيها بطبقة loose connective tissue مالت digestive و respiratory و reproductive system، أو إما محاطة بتجمعات من خلايا الليمفوسايت محاطة بكبسول أو محاطة بغلاف أسميها lymphoid organs. lymph node أول organ نجي عليه هو lymph node. Soft, small, round or bean-shaped structures cannot be seen or easily felt, located in clusters in various parts of the body, such as the neck, the armpit, the groin, inside the center of the chest and abdomen. إذن العقد الليمفية تكون طرية وتشبه حبة، شكلها يشبه حبة الفاصوليا، ما ممكن بالحالة الاعتيادية نشوفها أو نتحسسها،
مكانها موجود على شكل تجمعات بالأجزاء بالجسم، وين مثلا بالنك، بالرقبة، بالأرمبت تحت الأبط، بالجروين، جروين المنطقة اللي نهاية البطن وبداية الفخذ، inside the center of chest and الأبدومن، بالصدر والبطن. هذا السلايد هو الليمف نود، الشيب مالتها هذه بين شيب تشبه حبة الفاصوليا، نغلفها كبسولة، هذه الكبسولة من connective tissue نازلة منها فواصل، هذا الأسود امتداد الكبسولة اسمها ترابيكيولاي، هذه ترابيكيولاي تقسم لي الليمف نود إلى compartments. بعد شنو عندنا كورتكس الجزء الخارجي، وهذه الميدولا، كورتكس وميدولا. بعد عندي الافرنت lymph vessels، إذا يدخل الليمف على هذا عن طريق الافرنت lymph vessels، ويغادر العقدة الليمفية عن طريق الافرنت lymph vessels. أوكي، فشنو عندنا؟ ينتقل الليمف خلال الليمف نود عن طريق الساينسز، هذه ساينسز اللي هي مثل كابيلاريز شانل، قنوات مثل الكابيلاريز تنقل الليمف. إذا يجي الليمف يدخل من الأفرنت، يتنقى داخل الليمف نود، يصفى ويخرج عن طريق الافرنت lymph vessels. The lymph node surrounded by a capsule and trabeculate to the interior. قلنا نحيطها بكبسول تشمل an outer cortex، الجزء الخارجي اسمه الكورتكس، composed of من شنو يتكون؟ network of reticular fibers و spherical non-encapsulated aggregation of lymphocytes. إذا تجمعات من خلايا الليمفوسايت و reticular fibers، هذا جزء الكورتكس. Some lymph nodules exhibit lighter staining centers area called germinal centers. بالlymph nodule بيها أجزاء من نشوفها بالميكروسكوب الصبغة مالتها تكون أفتح، هذه الأجزاء اسمها germinal center، هو الجزء الفعال اللي تكون الليمفوسايت في حالة البروليفريشن. هذا السلايد الليمف نود، هذه مقطع من lymph node، هذه الكبسولة الخارجية اللي تغلفها، تجي بعد طبقة الكورتكس، هذه الكورتكس، وهذا الثانية هي الميدولا، هذه الميدولا. بعد شنو عندنا؟ هذني الدوائر البنفسجية هي عبارة عن lymph nodules، يعني تجمعات من خلايا الليمفوسايت، وتكون محددة الشكل بس غير محاطة بكبسول، هاي lymph nodule، بينما الليمف نود لا، شوفوها محاطة بكبسول. دخوله عن طريق الافرنت هذه lymphatic vessels منها تكون، وخروجها من هذه الجهة عن طريق الافرنت lymphatic vessels. الinner medulla تتكون من medullary cords reticular fibers filled with plasma cells macrophages lymphocytes separated by sinuses. إذا جزء الميدولا بالياف reticular macrophages بالlymphocyte وتفصلها sinuses اللي هي channels مثل الكابيلاريز. Lymph enters the lymph node via afferent lymphatic vessels, penetrate the capsule on convex surface, flow through medullary sinuses, and get out from the opposite side via afferent lymphatic vessels. إذا مثل ما شرحنا يدخل الليمف نود عن طريق الافرنت lymphatic vessels، ويغادرها عن طريق الافرنت lymphatic vessels من يتوزع خلالها داخل الليمف نود، انتقال الليمف داخل الليمف نود عن طريق الساينسز الميدولاري ساينسز، ودخول الافرنت lymphatic vessels عن طريق الجزء الكونفكس المحدب منها، الجزء المحدب منها. Spleen is a large lymphoid organ with a rich blood supply. A connective tissue capsule surrounds the spleen and divides its interior into incomplete compartments
called the splenic bulb. إذا الطحال هو أكبر lymphoid organ موجود بالجسم بتجهيز من الدم عالي، تغلفه كبسولة من connective tissue، وهذه هي تقسمه تمتد داخليا وتقسمه إلى splenic bulb. هذا السلايد عندنا اللي هو السبلين، هذه الكبسول، هذا شوفوا هنا هذه الكبسول هي connective tissue. بعد شنو عندنا هذني اللي ممتدة من الكبسول، قلنا يقسمه داخليا الانتيرير مالته إلى incomplete compartments. هذا الترابيكيولي اسمها الترابيكيولي. بعد شنو عندنا يسموها الوايت بالب والريد بالب اللي هي الأجزاء السبلين ممكن نقسمها إلها. الوايت بالب اللي هو أي شيء lymphatic tissue، هذه lymphatic nodule، هذه lymphatic nodule، هذه كلش واضحة lymphatic nodule. الليمفاتيك نوديول أيضا تكون قريبة، هذا يسموه central artery. central artery. بعد إيش عندنا الريد بالب. إذا هذني أي جزء lymphatic هو white bulb. الجزء الثاني الريد بالب هو الجزء اللي بيه الأوعية الدموية اللي هي splenic cord والsplenic sinuses. هذني الأحمر هي الريد بالب، وأي شيء lymphatic هو الوايت بالب. الوايت bulb consists of dark staining lymphoid aggregations or lymphatic nodules around central artery. مثل ما شفنا بالسلايد هو central artery ويحيطه تجمعات من lymphocyte. الوايت bulb located within the blood rich red bulb. عادة red bulb من اسم ليش red؟ لأن بيه blood، فالوايت bulb يكون ضمن الريد bulb. الريد bulb شو يشمل؟ عندنا splenic cords و splenic sinusoids. السبلينيك cord شنو؟ نشرح splenic cords are networks of reticular fibers which contain macrophages, lymphocytes, plasma cells, different blood cells. إذا هو splenic cord اللي هو reticular، ألياف reticular. أيضا شبيهة هاي الجزء الريتيكولار بخلايا macrophages, lymphocytes, plasma cells و blood cells. Splenic sinuses are interconnected blood channels that drain splenic blood into larger sinuses that eventually leave the spleen via splenic vein. إذا هي عبارة عن قنوات مرتبطة مع بعضها يمر الدم خلالها، وأيضا يصير من عنده تصريف تجمع من ساينس إلى أخرى إلى larger sinuses، ويغادر الطحال عن طريق splenic vein. The thymus gland is a soft lobulated lymphoepithelial organ located with upper anterior mediastinum and lower part of the neck. إذن هو في الجسم في الأورجان يكون طري لوبي على شكل فصوص. وين مكانه من anterior mediastinum والجزء الأسفل تحت الرقبة بالanterior mediastinum. The thymus gland is surrounded by connective tissue capsule. يحيطه كبسولة من connective tissue. زين، ويقسم إلى جزئين، الكورتكس والميدولا. الكورتكس اللي تكون dark stained. هذا السلايد هو الثايموس، قلنا على شكل فصوص لوبيولز، هذه كل وحدة فيها لوبيولز يحيطها الكبسول. هذه الكبسول الفواصل مالتها هذه الوردية هاي ترابيكيولي مقسمتها. بعد شنو عندنا الكورتكس والميدولا. هذا الكورتكس الجزء اللي يكون دارك ستين، والميدولا هذا اللي يكون لايت ستين. شنو هي الكورتكس؟ نجي هي عبارة عن تجمعات للليمفوسايت. Colonies of immature lymphocytes accumulate interconnecting spaces. They come to these spaces from hematopoietic tissue in developing individual to undergo maturation and differentiation. الثايموس gland من ينولد الإنسان
وتكون تبدي الأكتيفيتيز مالتها تكون فعالة لغاية البلوغ puberty. بعد البيوبرتي لا تبدي حجمها يصغر وتتحول إلى جزء كبير منها إلى adipose tissue، تقلل الفعالية مالتها. زين، هي شنو الأكتيفيتي مالتها؟ التي lymphocyte يصير الماتوريشن بي بالثايمس، النضوج مالتها تجي من الهيمبويتيك تشو، الجزء اللي مصنع بالدم، وتروح للثايمس يصير maturation مالتها والديفرنشيشن بالثايمس. إذا تصنيع الأساس من الهيمبويتيك تشو تجي تصير بيها maturation